Coucou les filles, alors aujourd'hui je vais vous montrer la deuxième vidéo sur ma chaîne Beautiful Me by Njiwa. Donc bien sûr pour les filles qui ne connaissent pas la chaîne d'Yali, allez-y, abonnez-vous, donc cliquez sur le bouton rouge à côté et en même temps allez la page Instagram d'Yali, la même chose, donc Beautiful Me by Njiwa. Et je suis actif toujours sur la page Instagram. حتى Snapchat إلا بغيتو تدخلوا عندي c'est njiwa.belle. Donc غنخلي لكم bien sûr toutes les informations في la barre d'infos comme ça باش تدخلوا. Voilà, donc pour aujourd'hui, j'ai comme la nouvelle vidéo, ça sera ma collection des parfums favoris. غادي نحاول نبين لكم quelques parfums اللي j'adore و كيعجبوني كنديرهم bien sûr كل مرة كنalterner un parfum X. Voilà, donc alors نبداو. Alors, غنبدا لكم بهذا. Donc, هذا c'est le Narciso Rodriguez for her. Donc, هذا c'est un parfum زوين واعر. الريحة ديالو يعني ما ثقيلة بزاف ما خفيفة بزاف. il est top. انا كيعجبني هذا لو بارفان هذا بزاف. و فريمون كيبقى ماشي بحال كاين كلكو بارفان اللي واخا كديريهم لا تونو ديالهم ماشي زوينه. باغ كونط هذا il est top. Voilà, ensuite كاين هذا ديال ايف روشي، هذا تي فير. صراحه هذا سي ان بارفان لي خفيف فريمون تالمون خفيف ما كنشمش ريحته صراحه. فاش كنديروه ما كيعجبنيش يعني صراحه. بوغ لي في اللي كيفكروا ياخذوه جو فو كونساي با باسكو لا تونو ديالو لا علاقه. سي كوم بحال دايرين اون برون، يعني بحال دابا هذا ملي كنهزو معايا كندير به كنبقى اشاك فوا كنرش. ما بحال دابا غادي نديرو ما كنشمش ريحته اصلا. دونك هذا سي فلوب. ابري عندي توجور من ايف روشي، عندي هاد لو بارفان هذا فلاور بارتي باي نايت. هذا صراحه هذا زوين، لا لودور ديالو واعره بحال لي فخوي، بحال لي فلور. المهم زوين ديال الصيف صراحه. هذا كان كيحمقني، هو دايوغ ما بقاش فيه بزاف. خصني صراحه نمشي نعاود ناخذو. دونك هذا سي توب. ابري عندي هذا سي مون كو دو كور. هذا سي الناس اللي كيعرفوني راهم عارفين بلي سي مون ميور بارفان. دونك هذا سي لو مانيفيستو ديال اف سان لورون. دايوغ خوا خصني نعاود نشريه. هذا لودور ديالو شنو نقول لكم، لودور ديالو كلاس، ماشي ثقيله وماشي خفيفه، يعني ميديوم. و لا تونو ديالو واعره. دونك ملي كنديرو صراحه كيبقى. واللي شمو زعما اللي شمو فيا كيقول لي شنو سي كال بارفان. دونك هذا سي توب. ابري شنو عندي اخر؟ دونك عندي سي بيان سور ديال جورجيو ارماني. هذا دونك لو فامو بارفان هذا جو كخوا كتعرفوا كاملين. دونك هذا عاوتاني سي اون توري. زوين زوين زوين. هذا البارفان هذا ما كرهتش نبقى نشم فيه ديما. سي اون فيت ريحته ثقيله خفيفه. المهم واحد الريحه واعره. ولا تونو ديالو سي فريمون توب.
Donc هذا je vous conseille vivement. Donc pour les filles اللي بغاو اللي كيقلبوا على un parfum زوين en même temps كيشد, je vous recommande vivement هذا. Ensuite عندي هاد لي بارفان هذا ديال فيرساتشي, هذا يلو دايموند انتانس. دايوغ هذا راه يلاه خديتو توجور في الباكيج ديالو. Alors انا باش كيقتلوني فيرساتشي لو باكيجين, شوف regardez moi ça, c'est un truc de ouf. هذا vraiment un parfum تحطو فوق la table de nuit ديالك, c'est décoration واعره. et pour l'odeur صراحه زوين, بحال الريحه ديالو خفيفه, بحال l'odeur ديال fruité en fait. et la tenue ديالو c'est top, كيبقى شاد. donc هذا je vous le recommande vivement. ensuite شنو اخر عندي, هذا لو بارفان هذا ديال ديازل. دونك ها هو لو باكيجين ديالو. دونك سي en fait c'est l'overdose ديال ديازل. دونك هذا سي ان بارفان en fait sport, زوينه الريحه ديالو. regardez moi le packaging بعدا, c'est un cœur, voilà. و ريحته c'est en fait بحال لي فريز لي فرومبواز. المهم ريحته سي ريحه ديال لي فخوي روج. انا داير كنحمق على لي فخوي روج, دونك هذا je vous le recommande vivement pour les filles comme moi qui aiment هذيك l'odeur. après j'ai هاد le parfum, l'eau de parfum ديال موبوسا, سميتها Promise Me, voilà. Promise Me. هذه حتى هي صراحه باقا جديده. regardez-moi le packaging, regardez-moi ça. انا كنحمق على لي بارفان اللي كيصرعوا لهم لو باكيجين. regardez-moi les détails, c'est en fait دايرين بحال كادنا, وعند هاد اللعيبه هنايا كدور. اي لودور هادي سي لودور ديالها ثقيله فريمون بور لي في اللي كيعجبهم لي بارفان اللي ثقال. جو vous recommande vivement هادي, سي توب صراحه. انا ما عزازينش عليا لي بارفان اللي ثقال بحال هادي, مي بحال مثلا بور ليفير صراحه هادو هما اللي كيشدوا لا توني ديالهم زوينه. فوالا. ensuite شنو بقى لي هنايا, عندي هاد لو بارفان هذا ديال سميتو غاليس سونسويل. صراحه هذا سي ان بارفان اللي ماشي معروف بزاف. انا كنت خديته غير من عند واحد لا بارفومري, ما كاينش, ما كيتباعش في لي ماغازان ديال لي بارفان جو بونس با, مي فريمون زوين هذا البارفان هذا ورخيص. وقيلا مبغيتش نقول لكم شي حاجه ماشي سور, جو كرو كنت خديته بشي 120 درهم 130 درهم, فريمون كبير. هذا راه في 100 مليلتر, وي 100 مليلتر, و صافي فريمون لونطون ملي خديته. الريحه البنات واش راني نقول لكم, فريمون ريحته توب. زعما ان بارفان بهاد لا كاليتي افيك ان تيل بري, زعما جي ريان ا دير. زوين, ريحته واعره, ريحته ثقيله شويه, اي لا تونو اي لي بارفيت, كيبقى شاد صراحه توت لا جورني. فاش كنديروا هذا جي با بوزوان باش غادي نعاود كنديرو وكنخرج. فوالا.
quoi d'autre? Alors, عندي هذا c'est un coup de cœur. هذا pour les filles اللي كيعجبهم العود. Donc je vous recommande vivement هذا, c'est الرسالة. Voilà. Et regardez-moi le packaging. Ben انا كيقتلوني دوك les parfumeurs اللي كيديروا هاد العرب اللي كيديروا هاد لي بارفان العربيه لي باكيجين بدا كيصبروه. اي لودور جو فو دي با ريحه العود. هاد البارفان هذا مين كنديرو دايوغ راه شوفوا بشحال هو عندي راه ما هبطش يعني سا سوفي غير واحد الرشه راه فريمون سا دور. وكما قلت لكم لا تونو ديالو elle est top. Donc pour les filles اللي كيقلبوا على un parfum زوين ديال العود je vous recommande vivement هاد الرسالة هذا. ensuite عندي هذا c'est le 212 sexy. هذا en fait كيجي parfum كيجيو جوج واحد فوق واحد في لو باكيج. صراحة الاخر كنت رميتو بقات عندي غير هاد الاخر دايوغ راه تسالات. هذا الريحه ديالو واعره فريمون. الريحه ديالو زوينه بحال سكري وثقيله شويه. اي سادور ان فيت سادور كما قلت لكم. هذا كيكونوا دو تيوب اي فريمون وماشي غالي بزاف. هذا لو بارفان هذا ما عقلتش بشحال كنت خديتو مي صراحه بور لي في اللي كيقلبوا على ان بارفان اللي يكون سكري وثقيل شي شويه جو فو ريكوموند فيفمون هذا. دونك كوم جي دي سي لو 212 سكسي. فوالا. ensuite شنو بقى ليا؟ alors je vous parle ensuite de les parfums هادو ديال Essentia. هادو en fait ce sont des dupes ديال les parfums. Le magasin se trouve à Rabat pour les filles اللي ساكنين في الرباط. كاين في سونتر كوميرسيال اللي كاين في لوسيون. هذاك لو سونتر كوميرسيال جديد je me rappelle plus du nom. De toute façon je vais vous l'écrire. Je vais vous l'écrire dans la barre d'infos. Donc la marque en fait c'est Larovski. وكيديروا هاد لي دوب هادو ديال لي بارفان vraiment c'est elles sont top. je crois هادو كيديروا 99 درهم. et ملي كتشمها فريمون بحال عندك لوريجينال يعني ما كاينش شي فرق صراحه زعما. pour moi انا جو بونس كو de temps à autre زعما نقدر ناخذ بحال هاد لي دوب هادو. je n'ai aucun souci. ماشي ضروري انك تاخدي ان بارفان زعما اوريجينال. الا كانوا هادو لا كاليتي نتاعهم بحال الاخرين جو بونس من الاحسن تاخدي هادو. دونك هادي انا كنت خديت كوكو شانيل. هادي كوكو شانيل دونك لو دوب ديال كوكو شانيل اي فريمون لودور سي لا ميم. ديجا كانت عندي لوريجينال وخديت هادي دونك سي يا اوكين ديفيرونس صراحه. كتبقى لا توني ديالها زوينه وماشي بحال هادوك لي بارفان اللي كيصايبوهم كتكون فيهم بحال الكول ملي كترشيهم على لحمك كيبداو لي ديمونجيزون كيبقى اللحم كيحكك. دونك هادو زوينين صراحه. بور لي في دو رابا جو فو ريكوموند فيفمون انكم تمشيو تاخذوا من عندهم هادو. اي دايوغ عندهم حتى لي هادوك لي بارفان بور لا ميزون ولا بور لي شوفو. عندهم اوسي لي بارفان بور لي شوفو. عندهم هادوك اللعيبات اللي كتحطيهم في الطوموبيل ديال البارفان. دونك جو فو ريكوموند تمشيو عندهم ديريكتومون لو ماغازان باش تشوفوا. داكور. ابري عندي هاد لو بارفان ديال اوريفلام سي لو جورداني جولد وايت. هذا زوين صراحه. سي parmi
بارفان اللي كيعجبوني عند اوريفلام. دونك لودور ديالو زوينه خفيفه زعما بوغ ليتي ولا شي حاجه سي توب. اي لا تونو كتبقى لا تونو زوينه. دونك فوالا. شنو باقي ليا؟ الوغ عندي هاد بغيت نهضر لكم اوسي على هاد le parfum pour les cheveux. Donc perfume hair perfume. Voilà. هذا صراحه كنت خديته صافي très très longtemps من عند la marque FM. Alors FM en fait هاد la marque هادي c'est une marque في alors هاد la marque هادي قلت لكم FM en fait c'est une marque بحال le style ديال avant Oriflame etc. Donc vous commandez, vous passez votre commande et كيجيبوا لكم bien sûr les distributeurs اللي كيكونوا خدامين معاهم كيجيبوا لكم la commande. Donc انا هذا كنت خديته صافي très très longtemps من عند هاد la marque FM. هذا c'est en fait الريحه ديال hypnotic poison البارفان. وهذا c'est un spray pour les cheveux صراحه زوين. جو فو كاش با هذا كان عجبني بزاف دايوغ راه سالالي. اي صراحه فاش كنت كنديرو بحال دابا فاش كنغسل شعري وكنصايبو كنرشو عليه كتبقى الريحه واعره فريمون. وصراحه لا تونو ديالو زوينه كتبقى واحد الريحه زوينه في الشعر. دونك جو فو ريكوموند فيفمون هذا. ما جو سي با صراحه واش باقيين كيخدموا ولا لا ما عرفتش مي دو توت فاصون سولو لهاد لا مارك هادي اف ام. و الى بور لي في كي شيرش زعما ان بارفان بور لي شوفو جو فو ريكوموند فيفمون هذا. اي انفان شنو باقي لي هاد لو بارفان هذا ديال ميكايل كورس هذا. اي ريغاردي موا لو باكيجين regardez moi ça. هذا سي لو سكسي امبر. دونك هذا فيه لامبر فيه العنبر. اي l'odeur c'est une tuerie bien sûr. ما غاديش نهضروا على لي بارفان ديال ميكايل كورس سي ان تروك دو اوف. الريحه زوينه صراحه وحتى لا تونو كيبقى صراحه الا درتيه في الصباح كيبقى لك توت لا جورني يعني tu n'as pas زعما nécessairement besoin باش تهزيه في الصاك عندك. اي فوالا. دونك هذا سي ان فلاكون دو 100 مليلتر. صراحه بور لي بري سمحوا لي ما بقيتش عاقله على لي بري حيت فريمون كل مره كناخذ ان بارفان. كاين دي بارفان اللي جاوني كادو دونك جو بوري با ميموريزي لي بري مي دو توت فاصون vous avez عندكم لا بوسيبيليتي تدخلوا سور انترنت ولا الا كنتو هنا في المغرب غتمشيو غتشوفوا في لو سيت اوفيسيال ديال بيوتي ساكسيس وغادي يعطيوكم لي بري. Voilà, donc هذا c'était le dernier parfum. Pour les brumes, en fait, actuellement, j'utilise هاد la brume هادي ديال Flormar. صراحة هادي elle est top. C'est en fait cotton candy and vanilla. Donc وفيها la vanille, donc l'odeur ديال la vanille. دونك الي توب. هذه صراحه زوينه بور ليتي. انا كنت كنهزها ديما عندي في الصاك بور ليتي و كتغفريشي صراحه. لو بري ديالها ما بقيتش عاقله صراحه بشحال كدير مي دو توت فاصون عندها لا غام ديالها كامله بور لي في كي سون انتريسي ياخذوا معاها حتى لا كريم دو كور اكسيتيرا. هذه زعما الا كنتو كتقلبوا على اون بروم زوينه ما غاديش تندموا عليها. دونك جو vous recommande vivement. Voilà les filles. Alors c'était tout pour cette vidéo. Donc j'espère que
عجبتكم لا فيديو ديالي غادي تكونوا استفدتوا من شويه من داكشي اللي كنبارطاجي معكم. بيان سور كيف ما قلت لكم بور لي في اللي مازال ما تابوناوش يدخلوا عندي لا باج لا شين يوتيوب بلوتو بيوتيفول مي باي نجيوه. اي ما تنساوش انكم تكليكيو على داك الجرس اللي حدا لا فيديو كومسا يوصلكم الجديد ديال لي فيديو ديالي. اون فوا كنبوستيهم غادي تطلع لكم لا نوتيفيكاسيون. اي فوالا بيان سور كنتمنى انكم تدعموني باسكو انا مازال جديده في يوتيوب. دونك هذه لا دوزيام فيديو اللي كنحطها. و بيان سور بور لو مومون انا دايره ان شاء الله انني نبقى نحط لكم او موان دو فيديو بار سيمين. اي كتبوا لي ان كومونتير بيان سور شنو هما لي فيديو اللي يعجبكم انكم تشوفوهم كومسا تعطيوني اون ايدي ونكون انا عارفه بيان سور لي فيديو اللي كيعجبوكم لو بلوس. فوالا دونك ما نطولش عليكم بزاف. جو فو دي على بروشين فيديو اي تهلاو ليا فراسكم. باي باي.